السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتنا المتنوعة. Alors عندي بزاف ما درت لكمش les vidéos، على بالي على خاطرش قررت اني نخلي هاد la période هديه تاع اوت، انا رايحة نحبس فيها كامل يوتيوب، يعني نحبس les vidéos. Peut-être حندير لكم فيديو ولا زوج، ندير لكم بالك parfois بثوث مباشره، يعني ما نوعدكمش، c'est pas sûr. بالك راني حندير لكم كاش نهار كي نروح للبحر ندير لكم un vlog، يعني la journée ديالي باش تتعرفوا على اماكن جدد. وبالك تاني راني حابة ندير لكم une vidéo تاع ماذا يوجد في هاتفي، هذه تاني درتها في بالي. Sinon اني رايحة مانيش حندير les vidéos القصص وهذيك قصص وعبر وتاع الطبخ والاشغال اليدويه، تقدروا تقولوا بلي مانيش كامل ندير، حنكون غايبة. يعني هذا اوت هذا ماشي غايبة غايبه، يعني على اليوتيوب. قلت لكم حبيت نريح قبل la rentrée، هذه هي. Parce que بزاف راهم يبعثوا لي فيسبوك ويبعثوا لي يسقسوني، يقولوا لي علاش ما كنتش ديري les vidéos. Alors على هذا حبيت نجاوبكم باش تكونوا على بالكم. Alors بالمناسبة نقول لكم مبروك على كامل اللي جابوا الباك، واللي ما جابوش معليش، c'est pas grave، ان شاء الله العام الجاي باذن الله يجيبوه ب une moyenne مليحة ان شاء الله. وهذه هي، تهلاو في روحكم، استمتعوا في les vacances هادوما و profitez يعني قبل la rentrée، باش كي تدخلوا يعني وانتم تكونوا نحيتوا على خاطركم، بدلتوا وتبداو القراية مع الاول، تبداوها مليح ان شاء الله، باش هكذا نتحصلوا على علامات ملاح. اذا هذا ما كان، هذا واش حبيت نقول لكم. مع السلامة وبالتوفيق ان شاء الله.